okay، هلا جينا لنهاية الحلقة، بتمنى انه يكون عجبكم الفيديو. لا هيدي مش هي السيارة اللي فرجيتكم اياها من شوي، صح انه نفس اللون بس هيديك سيارة وهيدي غير سيارة. فبتمنى انه يكون عجبكم الفيديو، اللي عجبه يحط like، واللي ما عجبه يحط like ويقول لي ليش ما عجبه، واللي شو كمان بدنا نقول، واللي بده السيارة نصورها يكتب بال comment وان شاء الله بنصورها اذا كانت موجودة باللعبة. اذا ما كانت موجودة يعني بدنا نعتذر، ما فينا نصورها. بنشوفكم بالحلقة الجاية.